السلام عليكم، مرحبا بكم عندي في قناة. اليوم ان شاء الله راح نحضروا مع بعض تحلية اللي هي كيكة البرتقال. المقادير اللي نحتاجها لهذه الوصفة: نبدا بالشربات، عندنا 2 كيلات ماء، كيلة سكر، 2 حبات برتقال، نصف ليمونة. اما بالنسبة للكيك نحتاج 5 حبات بيض، 6 معالق اكل سكر، 8 معالق اكل فرينة، ملعقتين أكل زيت، رشة ملح، 1 خمارة كيميائية، ومبشور حبة برتقال. طريقة التحضير، نبدأ على بركة الله. أولا نحضر الشربات، نقطع البرتقالتين شرائح، نضع في كسرونة الماء والسكر، لما يغلي نضيف شرائح البرتقال ونصف حبة ليمون، نخليه على نار متوسطة حتى يغلي ونطفي. بعدها نصفي الشرائح البرتقال من الشربات. بالنسبة للكيك، نحل البيض بالخلاط الكهربائي، بعدها نبدأ نضيف السكر اللي خلطناه مع مبشور البرتقال، نضيفوه بكميات قليلة، نخفقه جيدا حتى يذوب السكر، ثم نضيف الزيت، نواصل الخفق، نضيف رشة الملح. لما نتحصل على خليط أبيض نضيف الفرينة على مرحلتين. الفرينة والخمارة غربلتهم مرة الأولى وغربلتهم مرة ثانية لما بديت نضيفهم، ثم نستعمل spatule أو الملعقة. هذا هو القوام تاعه. ناخذ ال moule، ندهنوه بالزبدة ونرشو عليه فرينة، نغلفوه في الأسفل بورق الطهي، نضع شرائح البرتقال، ثم نفرغ عليه الخليط وندخله الفرن اللي نكونوا مسخنينه من قبل. لما يطيب الكيك نطفي النار تاع الفرن ونخليه 5 دقائق لداخل، ثم نخرجوه من الفرن ونسقيه بالشربات، نخليه يتشرب الشربات مليح. هذه هي التحلية اللي حضرناها اليوم، تحلية الكيك بالبرتقال. نتمنى انكم تستفادوا من الفيديو والوصفة، وفي الأخير نقول لكم مع السلامة في فيديو جديد، وصفة جديدة إن شاء الله.